أسارير الوجه خطوطه التي تنبسط في حال السرور، رأيت الفرحة في أساريره، ومفرد الأسارير سر، ولم أسمعها في المفرد إلا عند أبي تمام عندما جانس وقال: ما زال سر الكفر بين ضلوعه حتى اكتوى سر الزناد الواري. والسرير التخت وجمعها أسرة وسرر، والسريرة وجمعها سرائر، الضمير ما يكتمه الإنسان يوم تبلى السرائر. كنت أعمل مراسلا صحفيا وقلت في أحد تقاريري: إن المتهمين سيقوا إلى غرف التحقيق لتبلى سرائرهم. أتحذلق أحيانا. أسر يسر إسرارا كتم في قلبه، فأسرها يوسف في نفسه، وأيضا باح بالسر أسر إلي بعزمه على الترشح للنقابة.